مرحبا، السلام عليكم. معكم الدكتور ناصر بن عواد من ماي كلينيك بشر شهير. اخوتي الاعزاء، بدي احكيكم عن الامراض اللي في الفتره الاخيره خصوصا صرنا نشوفها بكثره، وانه الاباء والامهات بيحكوا لنا عن انه القحه مستمره مع الاطفال. بحب احكي لكم انه كثير من الاطباء والامهات والاباء خصوصا بيستبعدوا شغله او ما بيتذكروا، خلينا نقول، امراض الجيوب. هذه الامراض تحدث خصوصا بعد امراض الجهاز التنفسي العلوي او التهابات الجهاز التنفسي العلوي. بيتم تجميع السوائل في الجيوب التي هي حول الانف وما فوق الفكين، ما فوق الفك العلوي. التهابها بيعمل لنا من اثاره الجانبيه التهابات حاده، ارتفاع بدرجه الحراره، سعال مستمر عند الاطفال، وخروج سوائل من الانف، او خلينا نقول بيرجع على الجهاز التنفسي من الخلف. لذلك احنا علاجنا عن طريق تنظيف هذه الجيوب والابتعاد قدر الامكان عن المضادات الحيويه. دمتم بصحه وسلام.